أعشاب نافعة لنزلات البرد. هناك العديد من الأعشاب التي تساعد في تخفيف أعراض نزلات البرد وتعزز مناعة الجسم، ومنها 1. الزنجبيل مضاد للالتهابات ومهدئ للسعال، يخفف الاحتقان ويساعد على التعرق لطرد السموم، يمكن تناوله كشاي مع العسل والليمون. 2. النعناع يحتوي على المنثول الذي يساعد في تخفيف احتقان الأنف، مهدئ للكحة والتهاب الحلق، يمكن استنشاق بخاره أو شربه كشاي. 3. القرفة مضادة للبكتيريا والفيروسات، تساعد في تدفئة الجسم وتحسين الدورة الدموية، يمكن إضافتها إلى الشاي أو الحليب مع العسل. 4. الكركم غني بمضادات الأكسدة ويعزز المناعة، يقلل الالتهابات ويخفف الاحتقان، يمكن مزجه مع الحليب والعسل أو إضافته للطعام. 5. اليانسون مهدئ للسعال وطارد للبلغم، يساعد في تخفيف آلام الحلق واحتقان الصدر، يمكن شربه كشاي دافئ. 6. الحببة السوداء حبة البركة، تعزز المناعة وتحارب الفيروسات، تساعد في تهدئة الكحة وتحسين التنفس، يمكن تناولها مع العسل أو إضافتها للمشروبات. 7. الثوم مضاد حيوي طبيعي يقوي المناعة، يساعد في مقاومة الفيروسات وتقليل الالتهابات، يمكن تناوله نيئاً أو إضافته للطعام. البابونج مهدئ للأعصاب ويساعد على الاسترخاء والنوم، يخفف احتقان الأنف والتهاب الحلق، يمكن استنشاق بخاره أو شربه كشاي. هذه الأعشاب فعالة في تخفيف أعراض البرد، لكن من المهم أيضاً الراحة وشرب الكثير من السوائل الدافئة